هذا هو l'exercice numéro 4 في هاد لا série des exercices d'algorithmique. في هاد l'exercice غادي نحاول نكتبوا واحد الالغوريثم اللي كيطلب من l'utilisateur يدخل deux réels x et y. Après l'algorithme calcule ou affiche la puissance x à la puissance y. هنا إلا لاحظنا مزيان شكون هما لي زونطري و لي سورتي غادي نلقاو ان لي زونطري هما x و y et le résultat اللي غادي تافيشا لينا في الاخير هي x à la puissance y. كما قلنا لي زونطري اللي غادي ياخذ l'algorithme au début هو الفاريابل x و لا فاريابل y. Après l'algorithme غادي afficher à la fin la variable x à la puissance y. ناخذ واحد l'exemple. إلا جا l'utilisateur دخل 2 après دخل واحد لا فالور اخرى اللي هي 4 غادي يكتب ليه البروغرام اللي غادي افيشي ليه على فان 16 هي 2 على بويسونس 4. دابا غادي نحاولوا نشوفوا لا سوليسيون ديال هاد ليكزارسيس. لا بروميير شوز توجور هي نكتبوا لو نون دالغوريثم. كنكتبوا الغوريثم والسميه اللي غادي نسموه في هاد الحاله غنسموه باغ اكزومبل بويسونس. ابري غادي نحاول ندير لا ديكلاراسيون دي فاريابل كيما شفنا في الشرح ديال ليكزارسيس. عندنا ثلاثه ديال لي فاريابل غادي يكون عندنا فاريابل. الفاريابل الاول هو الفاريابل اكس. الفاريابل الثاني هو y. هاد لي دو غادي يدخلهم لليوتيليزاتور. والفاريابل بي هو لو ريزولطا اللي غادي نافيشو في الاخر اللي غادي يحسبها الالغوريثم ديالنا. ابري كيما ديما دونك لي زوطر انستركسيون كيكونوا اونتر ديبي اي فان. بروميير شوز غنطلبوا من ليوتيليزاتور يدخل لنا لا فالور ديال x. باش نطلبوا منه يدخل لا فالور دو x خصنا نكتبوا له واحد الميساج باغ اكزومبل دوني la valeur de x. L'étape la valeur de x. L'étape الثانية هي نريكوبيري la valeur اللي غادي سيزي en utilisant clavier. انا غنديرو lire x. L'étape الثالثة écrire la même chose. في الحالة غنطلب منه يدخل la valeur de في الحالة غنطلب منه يدخل la valeur de y. La même chose. Après باش récupérer la valeur de y خصني نستعمل lire. فوالا دابا حتى لدابا طلبت من اليوتيليزاتور يدخل لي فالور دو اكس y. ليطاب الثانيه هي غادي نحاول نكتب لانستركسيون اللي كتحسب لي لا بويسونس. الوغ باش ندير هاد لانستركسيون خصني نستعمل لافيكتاسيون. غنحتاج الفاريابل بي اللي ديجا ديكلاري اللي غادي يكون فيه في الاخر لو ريزولتا فينال. ابري غادي نافيكتي ليه توجور لافيكتاسيون بواحد الفلاش. كندير فلاش اورينتي ا غوش. اي ابري كندير لا بويسونس اكس ا لا بويسونس y. لا بويسونس في الالغوريثم كدار بهاد السامبول اللي هو شابو. دونك الا درت شابو المعنى ديالو ان العدد اللي كاين على اليسار ديال الشابو كيكون هو الباز او الاساس، والعدد اللي كاين على اليمين ديال الشابو هو اوس او لا بويسونس. وبالتالي الا درت هاد الانستركسيون غادي نكون كتبت الانستركسيون اللي كتخليني نحسب x على بويسونس y. و ابري هاد لا فالور غادي نحطها في الفاريابل p. توجور لا ديرنيير شوز خصني نافيشي. دونك باش نافيشي خصني نستعمل لا ميم شوز écrire entre deux parenthèses. غنكتب la puissance par exemple. donc la puissance et après afficher p. voilà. alors هنا سطات نكتب l'algorithme اللي كيخلي l'utilisateur يدخل لي فالور ديال x و y و après يحسب و يافيشي la valeur de p.